ومرحبا بكم على القناة. كنتمنى تكون احوالكم طيبه وتكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم الوصفه ديال الطاكوس ميكست، يعني كتكون بالدجاج والكفته اولا بلا داند والكفته، ديروا اللي عندكم. بالنسبه للكميه كتبقى دائما كما كنقول لكم على حسب عدد افراد الاسره. هنايا كما كتشوفوا عندي اول حاجه بطاطا، هنا جوج بطاطات كبار اللي قطعتهم على شكل فريز وغادي نقليهم. عندي هنايا خبز الطورتيلا، انا كنستعمل هذا النوع هذا، كاين اللي كيمشي للفرن وكاين اللي كيدار في الماكينه في لا ماشين ابريسي ديال البانيني. انا غادي نستعمل اليوم ديال البانيني، دونك الا ما كانش عندكم راه كاينه ديال الفران اولا ممكن تستعملوا المقله، غير هو خصكم تبركوا عليه مزيان باش يجيكم معلك من الداخل ومحمر من برا. هنايا عندي صدر ديال الدجاج اللي قطعته طريفات صغيورين، ضروري تقطعوا طريفات صغيورين باش يجيكم زوين مع الكفته والحشوه تجيكم مزيانه. الكميه ديال الكفته اللي ما فيهاش العطريه هكا يمكن ديروا الكميات متساويه اولا تكثروا حاجه على الاخرى على حسب الذوق وعلى حسب المتوفر عندكم. عندي هنايا الفرomاج ديال الساندويتش، وهنايا عندي بصله كبيره مشلضه مزيان، معلقه صغيره ديال لا موطارد، كذلك غادي نحتاجو الحامض، زيت المائده، صوص صوجا، انا هنا عندي سكري اولا تستعملوا المالحه وممكن تستغناو عليها غير اضافه. هنايا عندي الهريسه، انا كنقول ليها الهريسه مي هذه كتسولوني عليها بزاف، هذه بيوري دو بيمون، يعني ديك الفلفله الحمراء اللي كتكون حاره كتعجبني على الهريسه. انايا الهريسه كتجيني مجهده، اللي كيعجبني فيها الطريفات ديال الفلفله البنات. هذه سولتوني عليها، كناخذها من لوكلير، راه مكتوبه مارك روبير، كاينه ديال لوكلير في ديك الجهه اللي فيها المواد ديال الاسيويين وديال العرب، في ديك الجهه كيكونوا مع الخبز ديال الطاكوس مطحون، ثوم بودره، ثم العطريه غادي نتقاسمها معكم اللي كتبقى على حسب الذوق بطبيعه الحال، غادي نتقاسمها معكم وانا كنحضر في هذه الوصفه. اول مرحله غادي نوجدوا الدجاج، دونك هنا غادي ناخذ القطع ديال الدجاج غادي نديرهم نيشان في الطبق اللي غادي نطيب فيه. غادي نضيف لا موطارد تقريبا معلقه مع مرش، غادي نضيف بودره الثوم، ثم قزبر، ثم الهريسه اولا الحار، ثم شويه ديال صوص صوجا، المعلقه، شي شويه ديال الحامض، بالنسبه للعطريه الملح، سكينجبير، تقريبا كل شيء راس معلقه، الابزار، والتحميره غادي ندير تقريبا معلقه صغيره، ثم غادي نضيف الزيت ديال المائده، وغادي نطيبو مع التحراك المستمر. الدجاج بدا كيدخل الطياب، غادي نحركو شويه ونخليه مازال حتى يطيب وينشف ليا. المهم كما شفتوا كنبقى نحرك فيه هكا باش يدخلوا الطياب. صافي هنا الدجاج ديالي واجد، غادي نطفي عليه
غادي ناخذ مقله اخرى اللي غادي نطيب فيها الكفته. ندير قليل من الزيت. هنا ممكن ديروا الزيت اللي بغيتو، اما زيت المائده اولا الزيت ديال الزيتون، كيبقى لكم الاختيار. كيسخن الزيت غادي نضيف البصله، غادي نخليها تهبط واحد شويه. مع هذا الحجر الصحي الصراحه تشهينا الماكله ديال الزنقه شويه، ما يمكنش نكونوا كناكلوا غير الماكله ديال الدار. فبالنسبه لينا حنايا اون فوا باغ سيمين تقريبا، يعني كنمشيو ناكلوا برا اولا كنكومونديو شي حاجه، يا اما البيتزا يا اما الكباب، كل مره واشنو. دونك فبهذه الطريقه هذه تقدروا توجدوا الحاجه ليكم ولوليداتكم، ويعني تستغناو انكم تخرجوا لبرا باش تشريوها. اصلا دابا كلشي ساد، طريقه جد سهله والمكونات كيكونوا عندنا في الدار. فغادي نبقى نحاول نتقاسم معكم الاشياء اللي تقدروا تحضروهم في هذه الفتره هذه، واللي الاغلبيه ديال الاحيان كنشريوهم من المحلات اولا كناكلوهم في المطاعم. غادي نحضر معكم كذلك لاصوص فروماجير، صلصه الفرomage اللي كترفق دائما مع الطاكوس واللي سهله بزاف. غادي نضيف الكفته، الملح، كمون، الابزار، تحميره، وشويه د العطريه ديال الكفته. الا ما عندكمش ممكن تستغناو عليها. وغادي نضيف شويه ديال القزبر حبوب مطحون، غير واحد شويه. صافي الكفته دغيا كطيب، كتهضر بسرعه. غادي نطفي عليها وندوز باش نحضروا الصلصه ولي فريت. بالنسبه للصلصه البيضاء اللي غادي نرافقها بالطاكوس، كنحتاجوا فيها لا كريم اونتيير ليكيد، الكريمه ديال الطبخ اللي تكون سائله، وغادي نحتاجوا شويه ديال الفرماج غابي اي نوع، وغادي نحتاجوا جوج ديال لافاش كيري ولا اي فرماج عندكم ديال الدهن، اي فرماج ديال الدهن تقدروا تستعملوه، والملح والبزار. طريقه جد سهله. غادي ناخذ كاسرونه وغادي ندير فيها 20 سنتيلتر ديال القشده. هاد لاصوص ممكن تماما انكم ديروها بالحليب، غير بالحليب ما كتجيش عاقده وكريميه بحال هادي، بحال بالكريمه بغيت نقول. غادي نديرها فوق العافيه حتى تبدا تغلى. هنايا لاصوص بدات كتغلى، غادي نضيف مثلثات ديال الفرماج، غادي نقص شويه من العافيه وغادي نحرك حتى نذوب الفرماج مزيان. نضيف الملح والبزار. الملح ما غاديش نكثر لان الدجاج والكفته ديجا مالحين. غادي ندير شويه البزار، غادي نخلط. اخر حاجه غادي نضيف فرماج محكوك، وغادي نبقى نحرك حتى يغلى ويعقد واحد شويه. القوام ديال الصلصه بدا كيتقال. صافي هنا فاش كيبقى يدير هاد الفقاعات كتعرفوا بان صافي الفرماج داب مزيان والكريمه كتصبح جاهزه اولا الصلصه كتصبح جاهزه. غادي ندير حريكه خفيفه هكا. صافي دابا غادي ندوز باش نقلي الفريت.
غادي نصبها في واحد لاصوصيير اولا هكا في شي اناء اللي يجيكم ساهل انكم تصبوها من بعد. هنايا غادي نحضر واحد التحليه سلطه بالفواكه اللي عندي هكا منعشه وفي نفس الوقت مغذيه. غادي نستعمل فيها الفريز وتفاحه بنانه عصير الليمون، تقدروا ديروا فيها اللي بغيتو. غادي ننوع فيها. But those days when I come back, we went out at night and day. We enjoyed our life. I remember in your car. دونك غادي ناخذ خبز تاكوس، غادي ندير الكيتشوب يعني لاصوص على حساب الرغبه. غادي ندهنها، ناخذ واحد الكميه من الكفته. الخبز اللي لاحظتو عندي صغيور، غادي نحاول ما نكثرش بزاف، وغادي ندير واحد المعلقه ديال الدجاج على هكا. غادي ندير الفرماج، وغادي نحط عليه شويه ديال الفخيت. الفخيت الا لاحظتوا هنا انا ما طيبتهاش بزاف باش تجي هكا طريه. الا بغيتو كتعجبكم تكون طيبه اكثر طيبوها اكثر. وغادي ندير لاصوص فروماجير، الا وجدتوها قبل وبردات لكم وتجمعات ما تخافوش منها، غير سخنوها. كتبقاو عارفين شنو درتو فيها ويعني وجدتوها نتوما بريوسكم. وصافي غادي نحاول نديرو على شكل مربع بهذا الشكل هذا. وبهذا الشكل هذا صافي غادي نكمل نفس الطريقه. جات كما شفتوا كميه قليله وخرجت ليا بزاف صغيورين. كما قلت لكم انا درت دي ميني تاكوس حيت الخبز عندي صغير. فدابا غادي نسخن الاله ديال البانيني، انا عندي كبيره غندير فيها تقريبا 4 ديال الحبات اولا اكثر في دقه واحده، وغادي نرجع باش نوريكم الشكل والتقديم النهائي. صافي هنايا كيبان ليا راه طاب، خليته شويه ما محمرش بزاف باش هكا بغينا نسخنوه اولا ناكلوه من بعد، لان هذه الكميه كما شفتوا راها كثيره. هذا هو الطاكوس اللي وجدت معكم. باقا ليا وحده في لاماشين ديال البانيني كطيب. كما كتشوفوا هنايا قدمته بهذه الطريقه هذه، حطيته في هاد لي زاسيات اللي نورمالمون كنديروا فيهم لا غاكليت اولا لا تارتيفليت. حطيت هنايا الطاكوس، شويه ديال لا سالاد مع لا صوص بلونش ولي طوماط سوريز. لي فريت مالوغوزمون مبقاوليش بزاف هكاك، حطيت ديك شويه. وهنايا لا صوص فرomاجير اللي حضرت معكم. وهنايا الديسير اللي فريمون كيجي زوين بزاف. هنايا زينته بواحد الفريزه على قدها ودرت فيه شويه ديال الكركاع. غادي نقسمو معكم باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل. ما شهيتكم فيه كيجي روعه. فكما العاده كنتمنى انكم تجربوا هاد لاغوسيت وتخليوا لي الراي ديالكم في التعاليق اللي كيفرحوني دائما.